عليكم السلام. تحياتي عزول المال الأحرار والحرائر. Vive les berbères partout, vive les Amazirs partout. Le mot berbère, il faut l'éviter. Même si c'est le mot en français pour désigner les Amazirs. Berbéré, Spagnolt, berbéré, berbère en français. ثاني ثومات يخصونا وتقادة الأمازيغ تعرض الأمازيغ من الأمازيغ هي إنسان حر بغبغ يتزاونا باغباغ هي باغباغوس ميمي إيروميين دير وقتني ومي تمنغان إمازيغن شمال إفريقيا مما يتجاونا بنادم ماشي ضارومي ويقيم ديونا كواورنخ دي مازيغ تعرومي حتى ديونا دي مازيغ نسوس دي قباليين حتى ني قال عرومي باش ادينين بنادم دي اوروبا هي وميتو تحكم روما وميتو دي روميين هي مش ما جا بنادم ماشي ضارومي بارباروس يتزاونا زي اللاتينيه هي وناس بنادم وإلا با سيفيليزاسيون نشين تغانخ سيفيليزاسيون نشين تغانخ نتاريستي فينا وناس دير وقت ني بعد تغانخ وناس الملوك نخ تغانخ وناس سيستم نخ بوليتيك زامازيغ وناس خنين هني توقع نخ بارباروس زاسيد يوسف بيغ وناس خنين وناس نشين ماشي وناس بارباروس وناس نشين غانخ سيفيليزاسيون des hommes libres, il y a إما دينين homme libre إما دينين أمازيغ ونخ قلبو وناس بيغ نخ بارباروس ثانيتي juste pour te corriger à Thomas باش tu dis vive les Amazirs وتحياتي ليك أزولا ثومات سمير نادور سيتي مخلا النهار وناس دي لا بيرسونيتي كاميرا تريث عظم باش كي تقعدم ما مسنخ اذا ذاني تطس نايثما توازن كي تقع عندي غير ستاف هما مي تكمل اللايف ذانيتي خسوفياني يازون خفيق الشكايه واسيخ ميخف ما بين ناس فريده قاطس ثانيتي معروف الا فريده قاطس يتخايو ذا يسخارج فريده قاطس اسوفيان يشك يخرفو عادي داين ثمات نخ قنا التليفون نينا إلا قولي قد المنحد ماشي ذا مسيحي وناس يومي وناس غلط خذاك نشتغل وناس واحد تبدل وناس الدين وناس نزرا وناس نزرايو ذاني ذون دي مسيحيين باش اشنو شنلوجؤني لكن شك نرى نخي لاش كذا المنحد وغاكبو وناس وغاكبو الدين وغاكبو الدين وشي وناس وشي حازن غدين مامي وناس سوار الدين شكو غاكبو الدين وغاكبو الدين صافي وناس سوار الدين شكاق شعاد ديني تشقى في الدين وناس الاسلام من علاقه وناس الحراك ما الحراك يفوت دخل الاسلام ما وناس نشي نفوق دخل الاسلام نفوق دخل الدين نفوق دخل شي حاجه وناس الدينيه ما واش غانخ وناس الحراك ديني وناس ميخ السوارد لقد الحريه ينو كساش وناس الحريه
نكساش الناس وساور وناس يسمونا الحراك سيسمني ريفيين الشيك وتمثلني ريفيين وناس ما خاطر انا خونا انا اختار الملحدين تعرض الخوينة الحراك ذاني تيدي اوروبا الملحدين ثني التكنيك المخابرات هي التكنيك نفاريدا قاطس وناس الواجب المخابراتي يغاسن ديني باش تصاورني وذا نزل الحراك اسين نظام قيناق هاد الملحدين هما مشكلة سخان شك هاوين ما مش تسخان عاد تقذ ونا الشكايات شك تقذ الشكايات اتصل ونا نيوذن ديني خلينا نقراش ما نيوذن الشكايات نش يتقذ خنوشطاء اسوفيان شك تقذ ونا الشكايات خنوشطاء الحراك وثقيت الشكاية الدولة نيش يكسن الحق نش ونا تفوت زي الدين وتقابل شاد ولا ني وناس إيشي حقان واش توشي الحماية ديز ما نش وناس تفوت زي الدين الإسلام خني وناس تعاورض غا اسبانيا ما من السن الا ميزيريا دي وناس ذي النضال شكون وناس قنت السن الا اللجوء وناس ايكونوميك وناس لكن اللجوء ايكونوميك واز تعرف اوروبا الا شكت بوفري وناس وغاك بور خدمات ديني دي ثماف تعزز وناس تعزز اوروبا شيك تعزز اوروبا وفي فيلمين غتقز وناس اللجوء وناس ديني هي وناس انساني وناس الانسانيه نسن وناس وشيناش وناس اسبانيا خناش ما علاقه وناس فيك الحيره كنقرا شيك سفيان بوخليف من علاقه يغاك شيك الحراك شيك لا علاقه الحراك وتسشات سيور خي حراكيين وناف بنادم يجين شكاية خي وذانا قند الحراك قد نلاجئين سياسيين ومحمد خلالي وناس لاجئ سياسي وناس شكل تقيد خاسن وناس شكاية ديني وماشي وناس خوني وها محمد خلالي وها تقيد الشكاية قات وناس برا وناس لا قد خاش شكاية قنشي خاش يجين شكاية قنشي خاش شكي تجين الشكاية هي شكمان دوري غاكش ديني تقيد الشكاية هي الخضع تقيد الشكاية خافي وقاغاش وناس الشكاية نشوى تاكوذ ماني وغاس ماني غاصوت الشكاية نشي خميد غايس غديني قادين فيسكال ذي وناس يخمي غاس نسيوريك فيسكال يخمي وناس محامين وذي سيوريك الفيسكال مين تعني الشك يا وناس انغزامين تعني خنا نساقا مارا ليستوريك النش شك وذلاجي ايكونوميك شك توغاش بوصاد ذيني توغاش حازق ذيني ديال المغرب وذو في مين غتقد ذو حل غامريتش تقيد وناس اللجوء السياسي نيداس نقفق زي الدين وناس من حقك فوق زي الدين لكن التاس زعما كان خصك فيكتيميزاسيون ذانيتي غير الحراك ونشين وناس نطاح ضد الدولة ني يتحقاني وذا نفغن زوينات زي الدين شين تحت ضد منايا ما يميز الحقوق الانسان قاراش غاكر حقد وناس شان الدين غاكر حقد غاكر اي دين ني خو غاكي تيريشا ني نشين زاسين نستعرف زي الحقوق الانسان شين ندافع على حقوق الانسان لكن الدافع شغلطون امشك بنادم يسخار ريك نشين لا علاقه نشين ميخاك غندافع شكويناس ونو في ميخا وناس مش غنقي خاك ندافع شكويناس فوق زي الدين وناس دول الملحد ما ميثمث اننا يشك ماشي ذا مسيحي نشتغلش ذا مسيحي وناس من الخعاد وناس هي وناس شكوغيج زانيتي ذي اللايف الا شك ذا الملحد وثقابر ذا تهجمذ الاسلام هي شك اسلاموفوب شك اسلاموفوب هو اثنين وناس لا شك ذا عنصري ضد وناس يمسرمن شكو غاك بو المشكل الاسلام شك غاك المشكل حتى يجي مسرمن وناس زوات الصفغ إلي فين زي الدين وناس شغرنش لكن باندون نوغ باندون نعاود كريم وني باندون نرعز
باندو نعرف باندو نرعز يا وناس جدود نخارين درعز باندوني شك التسد اتسوسخ باندوني وناس المنحديين شني وناس زعما كتهجمت خويا ناس الاسلام تيغاش نشين اش نسقى نشين ندافع حقوق الانسان بنادم من حقه وناس هذيك فغزي وناس زيدين هذه الملحد وغنقبل المشكل غنخطصني ندو كان ناخذ الملحدين يخمش الملحد غاس وناس الحق ونتشاس الحق غاس الحق ام وناس يوبا بوس يوبا بوس ملحد ملحد حتى انت اللي غاسكسني باندو وناس عماس ما يقد خافي اللايف اني خايش ديك الشكايه اني خوينا قال لا قاعد نشوف ناس تكسداي حريه ينو اني خوينا عماس ما يقد خافي اللايف خمانيا وناس لكن وناس النغاس وناس ذا مسلم ترجمت وناس الاسلام وناس الدين لا ديفيرونس اتكريتيكال الاسلام اتكريتيكال المسلمين المسلمين ونغاسر حق هذه اللي مسلم دي اوروبا نشي معنا غنيتي لا ليبرتي دو ريليجيون من حقي هذه اللي خونا ذا مسلم ذانيتي دي اوروبا ويديش الحق زريم وناس روميين تيشنا نخ عماس الاسلام وناس ذانيتي دي اوروبا وناس روميين روحنا نخضض وناس الدوله يا ثانيتي الذين وناس لي زورغانيزاسيون تاع ضد الدين الحزبوات السياسيين كي سون اسلاموفوب لكن هذه سوانيتي هذه جمخ ندخل الاسلام هذه جمخ الاسلام ذي ثوري ذي لاشين بوجعباني قنشين قالس وناس اش نحضض وناس اش نحضض ثومات وناس نشين ونخرج مشاخ وناس خدي وعاوتاني اصلا الحراك وادي فغبو خدين قاع ذي الميف مطلبي وذا يسول هذيش المطلب يسوار خدين نشين غنخمي في مطلبي نشين ندافع وناس الحقوق النقد اني ديت ما نخنازو سبيطا وسما غاك الخباني خو غاك بور خبا سفيان ميميشيك وطفش هذه الحراك ذي ذي يعرف شك ممنوعة ذي لقاش كونات زي الحراك شك ممنوعة زي الحراك شك ماشي لاجئ سياسي من الحراك شك ذاق زي النقاطاس إناش كونات الشكاية خوان تحت قد الشكاية خوان ذوا الخوك شينا شونات لاباج نتوري توري السورب ما موراديش ما تغي تفاروج ذاك ذي لاباج نش ما مش كذا عنصري كذا عنصري ضد يمسلمن تهاجمت خي مسلمن ثني العنصريه ثني خني نقاراش روح زعما تغتكد روح زعما تغتكد ابناد والشكايه نشخ السلخ الا دي خارقم ني خونا زعما كتعلقا كوميساريه شعرين ديال الشكايات نتو شذوينات قاراش والله ماش دار النخبه ما كانت الشكايات نغني تقيد وناس ضد النشطاء دي اسبانيا وعد اللاجئين سياسيين الحراك احمد سلطان تغيتك الحراك ذي وينات ذي النظام وذي يعري في كمل ما متغي تحت وينات وتغدى جمهوري وناس احمد سلطان معروف ذي الحراك وناس وراه قاشا وناس بنادم وناس ويجي شادي الحراك شكي ويجي شادي الحراك شك سفيان عماس ما تفضل الحراك ذيني شك ذاق زين نقاطس اخوان الواجب مخابراتي ذوق زين بوجعبا يجي تيشن لاباج ني باش اديه جام خدين نيريفيين اول الدين نيريفيين ما مونيز الاسلام اول الدين نيريفيين هي تحترم بالسيف خايك تحترم خسرني خوا خسر ونشين قادنيتي لي زاسوسياسيون كونتر الاسلاموفوبي تفوندا كيضمخ ديال المسيرات ضد العنصريه نشين الحراك الشعبي لبروكسل مكورة ما اسكوامي وناس يتجا الحراك الشعبي لبروكسل كل عام تفوق ذي المسيرة ضد العنصرية وذيني مسلمن تحت ضد الإسلاموفوبيا ذينا
ذي عنصريين ضد الدين وناس الاسلام. وين خاص نسيور يخصونا تنغزامين غاس ندير عقل ما يمي استهدفنا نقد الدين ذي الحراك يفوق تدخل مطالب سوسيو ايكونوميك. شنو غنهبوش المطلب ذي الدين يخبلونا بالدرم امين المؤمنين يقسم امين المؤمنين يخونا قسم مويرفقين يخونا قسم الدين يخونا عالم الدين يخونا فهمت الدين يخونا مين تقاتشك الخطاب الناش وني تشك يسوارن وناس يوبا بوز غاس الاسئله وناس تقصيق الملحدين ديني وناس يتحارب وناس الاسلام غاس اسئله الاسلام كاع ما كيسي وناس يودان دي مسلمان واز ما تعرف خو بريد المهم وني الشغل نسن قبل نفاق الشغل وناس الدين ونا واش تكسبوا الحريه الناش نشتوري الفاق الشغل يخدم بلا ميساوي غادي الدين واو نفاق الشغل ما غاشان الدين روح تبعيد ما غاش بوشان الدين واستغماط ثم تونا ثنا ما تقيدا نقد اللايف ونا ضد الدين تني العنصريه بنا ذا عنصري هي بوجعبا ونا في يشار ونا في لاباج هي عنصريا يتحن ضد الاسلام يا المنافق اول الدين اللي فيا خاص تهجمت كابو جعبار سوانيتي اذا تسكر زعما خافيك الشكايه وخيقاسن الشكايه مره النشطاء ذني نقراش وناس مراد عقد ديني حتى انت ولا تويتك وناس الحراك ديني اللي زغنغان ونتحييت وني غاس الحق ذي اللجوء السياسي زينا تصني وزان غاس نلحق ذي اللجوء السياسي وواقين قاع اللجوء السياسي قد ذانيتي ذي اوروبا غاس نلحق ذي اللجوء السياسي ما يمي ونا فون ديال الحراك ومش سقان الدوله النيز حكاريث ديال الحراك ممنوع تفوض ممنوع تونا تعريض خمانيني ممنوع تغيب الدين يخاطر يدخل بالدين كيناسن مشاكل ذي الحراك هامي ميداورون شكت بروفي تشاد ديما انايا باش تفديني غامريتش خنو واثو في ذبو من داس نغاتوشد باش اشوش اللجوء السياسي واثو في تشا ما مشكتو غتجي تشا ذي الحراك ديالني ونا ذي يعرف شكان متقعد غا اسبانيا مش ما يلقاش ونا شان لاجئ سياسي كي خاص ديني الشكايه دي مريتش عاد قاعد ديني قش ديني غاونا تقابل ديني الشكايات والشكايات النش وتيكويد ونا فني غاش وتيكويد يخمي غاي زعما اني فيسكال سيني ونا بوهريه قعدت تاني ستاسيون الشكايات قلنا لا بروسيدور ونا توز تصدع المواطن بلجيكي بنادم يوسد ونا خرقوز نغروم مديني في اسبانيا وعاوتاني نشين مرة نعزو ونا تنحذيني غاونا غا المينيستير ونا في مدريد مينيستير دو ليميغراسيون غا مدريد غنصف واحد الدوسي نش غنصف واحد الدوسي نش هي اللجوء واخا اللجوء ناش تكسن اللجوء ناش تكسن قوانيتي ذا عنصري ونيتي وذا عنصري ونيتي خصنا نورمالمون تاع من المغرب خنا دي ندارق فريقونا في كيدا حشيوني ديالني راكي ندي ندارق فر مي ونيتي ذا عنصري يوزد هذيك العنصريه ديالني دي اسبانيا يا يوزد هذيك ديالني الفتنه ديالنا دي اسبانيا مي يهجم خيم سرمان ومن بعد يديك فيكتيميزاسيون تهجم خونا خيم سرمان ومن بعد قالاش نلاقى في دحشيون قال لا قالونا ماشي حازم شكونات ولا ديما ما يخدم الدرخم الثانيتين لا على قايق الحراك يخصها تسلم الا ميني قامينيتك لا على قايق الحراك لا علاقه وناس لا علاقه يقع الريف لا علاقه ذي والو وني ماشي ذا جمهوري ناع الريف وني ذا عنصري وسيدي السكن ذا المخزن باش هذيك الشكايه ضد النشطاء ذني يخمي غانا في ونا في مره ما ونا في منايا هاد نسوج الدوسيي نش انسيف غا مدريد غا ليميغراسيون مدريد بعدا غزان دوسيي نش
من تعني ذا يا مخزانيش كتهجم خلاجئين سياسيين في اسبانيا. قد عندي الحيرة كنهار في ذاتي القنصلية شكايا قزين نقاطاس ايا قزين مخزن ما من خون نوفالو ليانجر مخزن شكومي فرسق ديك فرقة نير نقاطاس الفرقة المخزن دانيتي ذي وين ذي هولندا هي ذي بينيلوكس مامي ونا يتختاش حتى دانيتي ذي بلجيك ونا ثقاطاس النيت ونا المخابرات الناس تختاش دانيتي هي شكتازو تختشد حتى شك السني ونا زي اسبانيا نقارش والله يا ودي والله يا ودي ونا الشكايه ني قاغشك مرا غاشكو خونس مالاشك وين زعما كتسوفيان في وشا سا سيت شكايه ني خلاباج نبوج عبار ني ونا بوج عبار ني غاس ونا لاباج ثوري انت تقد هو ونا باش ونا غادي يسكن المنحيط قد هو وسقان بوثوري ني قانس هو ونا خلني بوج عبار الشك فريده قاطصناش شكايه ماشي لا خدي شكايه بالله خلنا قايدي شكايه هنا طز يشتيحنش الشكل وين ذو قاطصني اخوان نمليثن ني غيخمدو مني خي لقى من الاخ الدين باباهم خنمل الدين باباهم خلينا نقارش وين تشكا سفيان تيوشا ساسيتي الدين الشكايه انغزا مين دني روح غا بوليسيه نحرو مانيش غيسكا قاطس روح ديني نسن الا شكذا مخزاني تحت وناس باش تدع التصوات نحيرك الا وناس حراكيين الملحدين الا وناس نسن ولا وناس الدقه وناس الخطه المخزن باش وناس تصاور اللي مسلمن تولد بنادم يتامن الاسلام تهجم الذات محمد صلى الله عليه وسلم يتوارى بنادم يتوارى باندونا عريف ذيني يقارس ما وناس جمهوريين نعرف مارا وناس كينا مني قال لا وني لا على قيد الجمهوريه الريفيه وني ماشي ذا جمهوري نعرف وني ابو ثخنش تي اسبانيا باش وين تسوش اللجوء انساني قال زرق تبغي تقول ناس باندون اسبانيا زاتي وناس باندون نعرف غون كاع كسنين اسبانيا غاسني نعرف ونقارس كس حتى نعرف وناس اسبانيا قا ماشي هادي عنصريين اسبانيا دايسي عنصريين لكن ماشي مرضي عنصريين خلينا نقارش الله يبارك نشقى مشجلين هي ولات الدوسيي ني اما راه نمشي نعزو نقول هاد الشكايه لكن شو غريب هو الناس وغريب هو الوقت خاك الشكايه والناس ايام دوك لقى ني غاش قبل الشكايه خيني خنغدي هجمن هو تكمل خبونات هو تكمل خبون عين وقت نكون عاطيني تقبل الشكايات هو امشك سفيان يتقبل الا الشكايات يخمين مخزن يتحتاج يشك يقارش روح قلنا الشكايه ولا ضد محمد خلالي وتقعد تخافي وتقعد اكيد ذي اللايف نيد الا شك ذا شكا من مخزن ثنيت ما شكون بنادمي غيقن الشكايه ضد اللاجئ السياسي ذي ونا ذي اسبانيا قاد شكا من مخزن بوجعبار فريده قاطس قعدنا نغد يجو شكا من مخزن قانا سفيان بوخليف شكذا شكا من مخزن وناث عدد مساج الدليل الا شكا وناث كيدسن وناث من داك يخطوس من داك يقار وناث الاوامر ني يجديتيش زي هولندا ديني غا اسبانيا باش شكا تساسد الشكايات وفريده قاطوس اخوان ذي الله يقارسني النشطاء ديالي دي اسبانيا كاش غير حبس نقارش فريده قاطوس روح غزاشان تكنيك النغني مامي ونات سفيانه سنساز دوسي ديالي غا ليميغراسيون اسنيني وقوا باع عنصري وماشي وين المنحد وين ذي المغرب غا كان حقاتي لي المنحد
كان حقا تريد الملحد وناس ديال المغرب من حق تزريخ الملحدين قد ندني ديال المغرب تتنع رمضان وناس قصيدين تعيش ولا ذي الجن ما غاس يقارب لقديني ديال المغرب ديال الملحد سنخصم الملحدين وايت هادي الزاج وايت زومي والو بنادم يقا ازول ونتنش لا علاقه الاسلام شويه تعيش ديني دي ما السحور بالله ما غاز يقارب المخزن غاز يقارب على الجانس السينما ميت التدوينه كل جني تحترم ونغني ديني دي يعرف شك يمكن فاميليا نش يازوناش كسناش ديفني غوسي ماني غاك ونا المشكل ديالني وناس يعرف خنا نغزا الدوسيي نش يخمي حنغزا الدوسيي نش وناس من دايس نسنيد دايس اللجوء ديني يا وناس انساني وناس اذا شوشين شك كشيناش اللجوء مامي فغض زيد الدين يخص بدر الدين وثنا عدوات نسين ولا يماش كذا مسيحيه لكن ولا تراغينا يدي ثلاث نينا يشك ولا ملحد هي وغاس بودين ولا الصنخ مره الملحدين وغاس بودين صنخ دين دوكارينو ذي روميون وغاس بودين لكن عماس ما هجمت خل الاسلام عماس ما هجمت خافي مش ماشي دي عنصريين نهني غاسن شو غاري الدين لكن اي بنادم غاس الحق هذه غاس الدين ويتربو ذي الشغل نديني وذا النغني شكا سفيان بوخريف تثدي ونث الدين نيوذا النغني وني ماشي الدين نش تث الدايس سوارد خاس تهجمد خاسن تهجمد خيم سلمان تيغاشاش نجونا تهجمد خيم سلمان سيسم من الحراك وشكل لا علاقه الحراك نقاريت ذانيتي ذي اللايف الا ونات سفيان لا علاقه الحراك رايني تغاديني دي مناف دي سيتي راي حراكيين دي سيتي شهدن خاك الا شكل لا علاقه ذي الحراك واش جنشا ونا تيني ذي لاقاش كونا ذي الحراك هميمي تسوارد خاسن تسوارد ونا في الحياه الشخصيه نسن امش تسولد حمد سلطان انت غاسر حال تخاشي كونا الشكايه ما ميثوث ذي الحياه الشخصيه نس ذي اللايف غابو جعبا ذي ثوري يهوان غادي نيونا في ذكي ذي اللايف ونا ضد يوذانا ثوث ذا سند ونا ذي الحياة الشخصية نسن سمير قشاش قاعد خلوخا نغزا نجرب سمير ومن بعد دين نعرف ومن بعد دين نغني دين إبراهيم دين محموتي مراد نغزا إثمت مخيازنا دي قاعدين أقشا البذيغ زي ثومة تظنات سمير نادور والو سمير نادور والو أتجار الحموتي مراد أتجار حموتي مراد حتى انت لاجئ سياسي لكن والزمام يقاطوسيين والزمام وصن زمام وناس ما ميناز الأحرار اللي تقنونا في الحراك ديني في إسبانيا لاجئين سياسيين قد نعاد الحراك نتحيثن اني وسنت خوينا لوغز اوبينيون بوليتيك وعادي لي زيكسبريم دوفون لي كونسولا ديال اسبانيا عاد سوارن عاد تقن حراك انيو ميقاني حراكيين احمد سلطان ذا حراكي ونيدر لاجئ سياسي حراك ماشي مشكا سفيان بوخريف اش تغير تقيدونا اثنين لايف ذي ثوري يوشاش بوجعبا ونا ثوري شكتاف الحراك واش نتجيشا ما مشك ذا عنصري ذا عنصري صافي خلني ونا انا زود غير قاعدين عريف قش موران ميدينا ايوز ديني مراد الخوج غا السكر رجا فوالا لانفيتا غوفيزي نظام مراد اقشا مراد سكر غاش دروخ
قاسك غاجدا مراد هاد كاع دروخ. لا والو اخمدي نشا المشكلة مراد. مراد سي بون. يوثنينو قاسك غاجد ذاش كامل مخزن سفيان بوخريف ذاش كامل مخزن بنادم ما ندور نصيغات ولا ذي المخزن داني في اوروبا ذي الباندا المخزنيه ولا خارطاسيه ولا كلشي باند كلشي باند قرخون قارسني وذني ولات مفارفه فهذه باند عاقوا بك وين في الجماهير الشعبيه عاقوا بكم الجماهير الشعبيه المخابرات ولا يا اخي تخاوض يعني تونا ذي الحيره كابونا الملحدين ونحترم بنادم الملحد نحترم ماشي نحترم اي بنادم لكن الدياس هذه السيف الدين ذي وناس ذي الحراك ثاني هو نقبل ودي السيد في الحراك وناس الدين ذي الحراك سفيان بوخريف الديني تشطيح هذه اللايف ومن بعد تغوثي تبع حد ديني وناس ديال اللايف الناس ديال لاباج الناس الى غا خويا ناس بوجعبا مامي بوجعبا وناس يزور زقاطسي واقاطسي معروف ذي الحراك الا الواجب مخابراتي وناس صافا تسوا وناس الا قاد شكام ذا شكام وهذا شكام المخزن قدني دي اسبانيا عاد اش نفضح ذيني ذي وناس المينيستير مش اسطان ايميغراسيون الا شك ولا شك ايميغري ايكونوميك وتشنش 100,000 200,000 السادسه وناس عاوتاني وناس ترزق ذيني دي اسبانيا تيشاش قوز نغروم اسبانيا تيشنا قوز نغروم ذيني ميزي غتعيش خني وناس مقارش قاغش وناس بعدش وناس يدين فني من حقي هذيك كاع وناس اللايف خلني وناس في وشا احد وناس زعما في وشا كان الشكايه ني ما مشيك غسول خاخي خارق كان الشكايه ني ديني تساس دي سمينو تساس كلشي تساس فيديو وناس ما وناس من دا شي واحد من دي فيديو نيخ كاع سينيالي دي فيسبوك وناس كاع سينيالي دي فيسبوك انا غزا فيسبوك ما تكسونا فيديو وزما تكسونا ولا فيديو تجغ فيديو مامي يصفضح بنادم مني قاعد هادي قاعد عاد تقعد غدا في خوناس الحل مش غادي خاد تقعد خيوذان مامي السنخ الا لاباج النخ وناس هجمنت خاس رجعت يمكن هاتك شويت هاتي عرخ اقوم مكسخ مرة دي ليستايا مكسخ نوم دار رخو عبزم كاميرا مرا خسبونا تقعدم عاود ماز دي كاميرا يا وناس بالند دي مخزانيين دي الحراك بالند وناس مخزاني تكنيك مخزاني يخسى تسلم مليح يا يثما الا الحراك وانيتي ودي فغبوخ الدين ودي فغبوخ الدين شنو نتقبول اشهاري شان الدين نخنف فوق الاسلام انشاء الاسلام يا خونا لا علاقه ونا بنادم يساول الادب الاسلامي هي قال السلام عليكم الحمد لله بارك الله فيك وني الادب الاسلامي من حقوق زاسي السور شنا منين تساور ونا ثيري فين نساور الادب الاسلامي ونا ماشي تساور الادب الاسلامي ومن بعد لقاو النقاط التيروريست لقى وناس حشينا استعرابا لقاو ناس حشينا نقص الدين محمد غوج زيد نرجع محمد غوج اجوتي نرجع له ومجرب مرة يني توي خصدي قاعد نهار أه... سمير لا والو سمير واخ موالين بو نزاتو مات ماجي قاعد ومن بعد نزا الريف الكبير كريمو لا والو يفوق كريمو ومن بعد مات نقص قاعد تشيك
الحراك وادي فخشة هذه هجم الدين الإسلام. الحراك وادي فخشة دي يسبد ويناس رفقي ني خوينا ثاني دي خارق الناس بزاف عماس ما يسبد رفقي ني خوينا وادي فقع عادي السيور ديال القضية الدين سي وناس سوسيو ايكونوميك ونيتي سواء غادي الدين يهجم خمسرمن ومن بعد يفي سا فيكتيم يا زودي دبا اللجوء السياسي لا اللجوء انساني ما عاد ماشي موضح وسوشي نقول اللجوء انساني خاطر شي ناس غزان الدوسي الناس وازمن الدوسي الناس غزان وناس مين يقاد دوسي الناس هي ونيتي وعاد وغازغو اللجوء ولا علاقه ني غوم لا علاقه الحراك مي سفيان ونيتي عماس ما يفوق ديال الحراك ديالني الا ما يفوق ديجا المظاهره يقاس نشان فوتو مون يخلو ولا ولا ديج الجنان صنف مره الجنان يتو غادي ني ديال الحراك العلوي الحراك النضا وناس زغنغان حتى الحراك زغنغان غادي نجي نخان الحراك ديال زغنغان نصنيت المره واخا ولا فحنجاه نيت وناس في الدر وناس الدين قنصريت وناس نزرا وناس ميتو غيتوقع عندنا ذي مريتش مامي غونكات غوسنتي شنشا اللجوء السياسي خل الحراك دير وقت ني توغسنتي شنشا ونا مامي اسبانيا فاش لاكور المغرب الناس وناس وسادة خبوي جمهوريين نعرف ذي وناس ذي الحبس اون ايشونج تسبد وناس اسبانيا وتشبو اللجوء السياسيين اي جمهوريين نعرف مشى سيكا محمد خلالي غاس وناس اللجوء السياسي ميمي ذا جمهوريين نعرف ذا جمهوريين نعرف يتحت ضد محمد السادس ويعزبو خاص يحكم محمد السادس وني لا علاقه عاوتاني الحراك ميمي سياسي لكن واخا ذا جمهوري العريف يتحق المطالب الحراك وناس خلالي مقاونه سينا يتحق المطالب ان الحراك هي من حقه ذي الحراك ونيتي وناس عماس ما يسيور خلميت مطلبي لا وناس نشني خصنا نخصونا سبيطار السرطان الا خصنا نخلي زونيفرسيتي يخميدي تقلاي بالناس اقف غير يهجم خل الاسلام تغيت قيت خلاباج من سفيان بوخليف رخو وناس بوجعبا يوكشاس وناس يوكشاس لاباج نين توري انا نقراج وناس نشوف ذي تدد شازي لاباج ني ثوري قاس بلوكي بعدا وناس نقراج ساقات الشكايه ماراش كذاري في وناس ضحار ذاك غنات الروح ثي وشا ساسيت ساسيت الشكايه باش نختوي الدليل الا شاك ذا المخزن يجدي السكن ديني بعدا ثانيتي وناس غنخلي ستوريك ديال اسبانيا مره وناس من قاعدين ديال اسبانيا دي مريتش وناس ذي الحراك غنخلي ستوريك وناس غنخلي ستوريك لي كومونيكاسيون ان جاي المينيستير دو ليميغراسيون نقادني تيبدي اون فاس السفاره اسبانيا وناس السفيرات وخصو ناس اكن خص قيم باش نهضر رينديفو نقي ماكيز نسيور خونا خميتوقع عندنا اللاجئين سياسيين ثانيتي واتي السين شايا قاطس ثانيتي ماشي وناس خدمت نقاطس ماشي خدمت نقاطس شنو يروح حد كذا بدي وناس بزاف القنصليه اسبانيا ميت مثلا اللاجئين سياسيين وهذا سنيت غير مشاو قاطس وسيحبوا حرقع ذي اللاجئين السياسيين لكن وميوفا ام دوك الناس ام غزاني سفيان بوخريف اللي توليز وناس روح الشكايه خوين روح الشكايه خوين ديني دي اسبانيا زعما كنش ايا قارطوس هذا يسحار من اسبانيا اللي غادي يسحار من شان الدوله ذانيتي اللي غادي يسغاقض ذي وناس ديال العداله اللي خشن عداله ذانيتي ديال اوروبا وذا يتزمى هذا يا قاطوس وتزمى هذا يسغاقض ذي وناس ذي شان عداله ذانيتي وتزمى هذا يا قاطوس وناس ذي خافي قاش كيش غامن عاق زما مين غاد منع نشو ناس مين غاد ثقل شكايه قاطوس تقايدين مافيا قال او مسك غاونا وتينا ثاني تي اللايف وتينا نقاش سك غير حبس شكاش سكخ ولا شك اش سكخ وتينا ثاني تي وناس ظاهره كي ظاهر وين تبنى ديال الحراك ما غا بنادم ديال الحراك
يسكاي وذن غير حبس بنادم وناس يدافع خل الحقوق الانسان يدافع خل الشعب عريف غون كاع يسكيري فين غير حبس هي شكا فريدة قاطوس سكيدي وزان غير حبس هي يخميد الحقان اسمات نوخ الا تسكد ناصر بزاف غير حبس قتا منغثن وناس خاش الدور نش يبان كلشي باند وناس باند خلق الحقيقة نشا يا قاطوس اخوان تباند خونا الحقيقة نش ومي اذا يتسكد سفيان بوخليف هذاك الشكايه ديالني خليهم ذي خارقا ويتقلا الشكايه ولا واسي زما حتعاود الشكاش طيحي وناسي السلطات نسباني خزنا هو عندنا هو ذيني نوا ذيني مينيستر ديميغراسيون ميغامي تكوانيتي عنصري ذا عنصري سكيتي المخزن اقثق العلاقه مافيا ذي شنج ذي هولندا اج نساس دوسيي ذيني اج نساس دوسيي ذيني ذي الوزير وناس ليميغراسيون وناس المنايا وناس ذي قبل المحامي قال المحامي وناس ذين المحامي ني غاشو مينكا وناس منايا وغاصبور خباض وناس ذي منايا وناس قاطف وعاد ذي مسرين سنيت تونزماشتني الجماهير الشعبيه ونزماشتني الجماهير الشعبيه ما من السن الا ذا المخزن واليتي خنغديه الجمل سي سمنينا وناس هي فريده قاطوس النير ذونا سفيان بوخريف إينا خدمن مباشرة وناس المخزن باش الشكايات ديالنا باش السقان وناس النشطاء الانحراك الشعبي ذا دي اوروبا وقاغاش وناس التسخون التسخيك انا خصها قدر حبس بنيتي وناس نمشي نمشي الارهابيين ونقاريت ونمشي لا علاقه يلقى وناس يدحشي وني وناس يقر قانوني نوفيتار وناس شي قانون ناس وغاك بروح تفض وناس الدين وعاوتاني وناس تحضر لحقوق الانسان منايا ونمشي نسن الا بنادم ما يفوق زي الدين وناس من حقه ذاني ذي اوروبا هي والتشرف عاود يخارقن وناس يخارقن وناس عاودي ثني ني وايفاه من وناس القانون تماثا وناس خاص قد شكايه قيمتها جي وناس قاش قد شكايه ندعدرق في يقل محامينو ندعدرق في يق محامين غاك شيخ وناس ندعدرق في راكي شكا خاش وناس قاطش شي سكرون غير المحامي فافور وناس نسل وناس الا ونا يفون يوتيليزي وناس لو سيستيم جوديسيير اسبانيول باش تقل لا بريسيون خونا النشطاء ديالنا نقراوهم ونخزمام يحير مامي الحراك يفوت السبيطار يفوت لونيفرسيتي نشخ منايا وناس يساورخ ديال اللايف لكن ومي تقابرخ نكا وناس اقاطوس دير وسط مامي نتا تيغاس هذيك اي بنادم ذاني تيدي اوروبا تيدير وسط خاص يسيور نشين انسقى بالله ما نسقى يا قاطوس نمشي نقارج بالله ماش نسقى يا قاطوس نمشي نطنخ عاد دانيتي نسيور عاد نخاك نسيور تيوشا يا قاطوس إناس يوقزينش هادي الساس سبونات هادي الساس صوري ميغداخ تقا ميغداخ تعاون نيش تعندق خاص شكاية قا كي خاص شكاية قا كي شكاية ما انت قيت الشكاية ماني وظنت الشكاية نشا ماني وظنت الشكاية نش ما نخونا باش فاهم ما نخال مخزن ما يسكنت الشكايات نوما ديونا دي اسبانيا ماني وظنت الشكاية نوم دي اسبانيا ضد النشطاء الحراك الشعبي ماني سكنت والو عما سشتو شويه الحق العداله ما ميش كذا عنصري يا سفيان اش كذا عنصري تحت ضد يمسلمن زين اسبانيا وناس وعاوتاني وناس بروفوكاد يمسلمن هي وناس زبار دايسن وعاوتاني ني غاش قاديني لي زاسوسياسيون ضد الاسلاموفوبيا هي ضد العنصريه ذايك قصني قناص اسلاموفوبيا يخمي بنادم يهجم خيم سرمن ثني قناص اسلاموفوب هني وناس ضد وناس القانون ما ميت ذي العنصريه والعنصريه ممنوع ذي اسبانيا ممنوع ذي اوروبا عنصري وناس وفحمر الديني صافي سقا وناس فوق الزايد سقا وناس
لكن لا الاسلام قا الرسول نسن قا قال شي وناس وذاك نتفاروشا وناس بوج عباي وشاش وناس لاباجني باش تقز شكايه خنوشه دانيتي الشكايه لكن تقاريتي تخنش نقاص اسبانيوت نقاريت اسبانيوت ني قاخت وناس غريخت قاخت وناس خني وناس سقارون وناس الشكايه ني خنا نغزا ميخاك تغنى تجاوب وناس دي الشكايه ني لكن شك الدوسي نش اسنسوجد المينيستير دو لاميغراسيون ذيني دي اسبانيا سنيني لوانيتي لا علاقه الحراك لا علاقه الحراك وانيتي وناس نشن وناس ويجي نيدي الحراك نعرف نيدي الحراك وناس اوروبا عماس ما تغديش الجنان وناس الحراك اوروبا هي وغاسبور حق ذي الدوسي الناس اسنيني لقاو سيغد ما يمي توخص هذا يسحب سن ونا دون الكادر دو حراك سني ممنوعه ونا تشك ذا مخزاني سكن تشك باش تقد ونا شكايات النشطاء باش تكسي لي زانفورماسيون تغادي دي سيتي رخوص والضعف ديني هو سيغ مانيش ونا نضان ديني دي اسبانيا ياك ونا تيكاش ريكوبيراسيون ونا فريده قاطوس ميم تعجب سي مخزاني ينامشك وكنيو المخزن تخدم مزيج وقزين وزماضي على وماس هي وناس يقزينن قاراوم في وشا ساسما نغد وناس ساسما نغد لا بلانتني خو المشكله قش وناس دي لي باج ثانيه والو رجع مشكل وناس والسيغ ما زيتاش المشكله ومن الصراحه يظن تغد كاع عندي كي نخيت مخ لكن نهارا نغزا خاص نجرب خصنا سواحيد تنغزا نجرب سواحيد لا والو واخا سواحيد لا هاقص فوالا لا والو ثومات يتغدي كين واحد عاود واحد تعاود من واحد اني اظن دي قاعد عاود من واحد لا والو بس تعاود واحد فوق عاود والو حتى شكوالو حتى مشكلة لاباج تانيتا انا غزت تجارب تغزا قاس اكسبتي نجرب ثومات قاس اكسبتي فوالا نشوفو ناس منيت غاري هذينيخ نقارش فوريقت الشكايات توريقت شكايات يشناش فوتوكوبيا تشناش كوبيا نوناس سقاطيد في الشارع واحد قد شكاية نش سقاطيد مراش كوينة ذا مخزاني الرجل مراش كذا مخزاني بورو روح ولا في وشا سقارا ولا ثوريقت كان اختيدني بارتاج دي توري إذا باج نبوج عضا فوالا نغزر الشكاية نونات ماني غاثوض لكن شني غاومشي شيخ محامي وناس يدي قابل وناس المحامي غيقابل منايا كانش اسبانيا نسنيت وناس مليح وعادتنا هو ذيني غا اسبانيا كان السن الى غنخدم نجي نخدم في الطوق قرنت ذي اسبانيا ناقش ما تيقد واحد نغزا نجعلو ناقش كاع اختك غنخرج نخدم في الطوق قرنت يقول لاجئين سياسيين ذولا لكن هو سفيان ونيتي ممنوع ديال الاجتماعات نيخ مي غنسمو اللاجئين السياسيين ذي اسبانيا ما اتصيتن صفخ الى اتصيتن عزونا ذمون لكن كوري الجنماني تنضان كوري الجنماني تنضان المشكل ونيتي اسنع ذلك السلطات اسبانيا وزريخ ونا السلطات اسبانيا زونا عذرن وناس منايا لكن منايا واز مارشا خاص تسولخ وناس ذي اللايف ما منهم المخزن يتعجب اسفا الزيت من الحراك هي نقارش سفيان شك ممنوع اتيني ذي لا تغشك ذي الحراك
نيقتص تزي الحراك شكل لا علاقة الحراك بنادم يديه الجمن خي مسرمن يديه الجمن في الإسلام كما دين وغاسبو ولا الحق ولا الحراك ونيتي ما من الحراك ودي فخشخ منايا الحراك يعزو الحقوق يعزو رقوز نغرو محال يخدم بنادم يعزو فابريكا ماني غيخدم سوشن وناس شهريا الناس هادي تقول حتى انت وناس بنادم غاسير من زي غيخطف وناس الشرا نيخ وناس نيخ مرة غاسبور الشرا وناس زي عبو وناس من غاش نتاع الناس من زي غير وناس من زي غيمرش بعد هادي يخدم وناس الخدمة روح تخدم سفيان البخاري وتغي مشادني ولا تجابو اسبانيا نيخ المخزن اش قتل وناس 200 300 اورو التسلخ نخص قداني تيوي ناس الفيكتيم لا قاعد خفيق روح طاوحد روح طاوحد مدا يدقى روح طاوحد المخزن روح العقب غير المخزن نش كي وقع هذا تنفضح وناس المخزن يكمل لان تدي اوروبا هذه منفضح هذه منفضح وني ذا مخزاني وني ذا مخزاني الدور النص هذيك الشكايات ضد النشطاء ديال اسبانيا وشكايات الناس نجمع مارا الشكايات اللي تقيل نمشي بعد نبارطاجي الشكايات اللي وناس انا غير ماني تقيل الشكايه انا حد نكسي وناس لا كوبي ما تسخنش محامين واحد يكسي وانا حد يكسي لا كوبي الشكايات نش ني خسارت الشكايات نش خسارت الشكايات نش هي شكا المخزن سمير نادور قش عاوتاني تجاربه غاية طاسني وضر غاسم من غينينا غالي جن ليستا ثاني تي وذن يازونا دي قاعدن دوماج الا وين هو ماشات كاع عند دي لاباج ثانيتي سي دوماج وز ماشات كاع عند لاباج ثانيتي حنا نغزا المشكل لي باج من تيوغين وز ماشات كاع خيوذان ثانيتي نغزا فيسبوك فوالا يا اسما من غيني وناس خوش كما ونيتي نترجى الشكايات ايوزك الناو ايش ساعات نغني ايا قاطس اخوان بعد شي خارقا ابو جعباع وين ثاري توري توريني الملحدين هجمنت وين خمس المن وعاد هجمنت النشطاء انحراك الشعبي تقنخس الشكايات ايش كامل دور مديش كامل دي هولندا شكل لورغانيزاسيون نشد وين فاريدا قاطس نشد قاطس اخوان فوالا ايوزك نيو ايش تاع تموني ان شاء الله